اشتغل بمحل دواليب، ليش لا؟ محمد، شو بدنا نعمل هلا؟ نحن هلا حنجمع البطيخه والصينيه. الميل الثانية. شو يا علي، شو بدنا نعمل هلا؟ غير زيت، يلا. يلا. بدنا هلا بعد ما فضينا الزيت نركب العزقة ونعبي زيت جديد. محمد، شو الصعوبات اللي بتعانوا منها بهيدي المصلحة؟ الحمد لله هيك انه ما في شيء بيصعب علينا، كله هيك بنتركه على التيسير. هيك بتكون خلصت تجربتنا لليوم. خبرونا شو لازم اشتغل بالفيديوهات اللي جاية، وما تنسوا ال like وال follow.